دونك الا واحد المقاومه، واحد الحاجه اللي كتحاول تحبس ليا لو كورون الكتريك. داكوغ، كتحاول تنقصو، ماشي تنقص الكميه ديالو، مي تنقص هذيك لا فيتاس ديالو. داكوغ، باش ننتبهوا مزيان في لي ريزيستونس الكتريك، ماشي تينقصوا ليا التيار، تينقصوا لي، ماشي تينقصوا لي يعني من شده التيار، لا، ولكن كينقصوا من هذيك الحركه ديالو، كنسميوها لا فيتاس ديالو. دونك الا درنا مثلا، الا درنا الا درنا واحد الخيط مثلا من هنايا، خيط مباشره من هنايا، وما درناش هاد لا ريزيستونس هادي، ما رسمناهاش. داكوغ، يعني الا درنا الخيط نيشان، اشنو غادي يوقع له؟ كورون غادي يبقى يدور بواحد السرعه معينه. داكوغ، فاش كان هذيك السرعه، يعني فاش كنحيد هذاك الخيط وكندير اون ريزيستونس على حساب القيمه ديال هذيك لا ريزيستونس، كتغير ديك السرعه ديال هذاك لو كورون الكتريك. كل ما كبرتي لا ريزيستونس، كل ما لا فيتاس ديال، بحال درتي عقبات قدامه، بحال درتي قدامه شي جبل، خصو يعني باش يمشي من هاد النقطه، من هاد لو بوين ا حتى لو بوين بي، فهو غادي يتعطل شيئا ما، ماشي بحال ما كانش لي ريزيستونس. الا ما كانش لا ريزيستونس غادي يدوز ليا لو كورون ديريكتومون ولا بسرعه. داكوغ، الا كانت لا ريزيستونس فهي كتقل الحركه ديالو. داكوغ، سي بحال بغينا نبلوكيو هذاك الكورون، ماشي نحبسوه في مره، مي نبلوكيوه يتمشى غير بشويه عليه. داكوغ، دونك هادشي سكي كونسيرن لا ريزيستونس الكتريك. داكوغ، دونك هاد لا ريزيستونس الكتريك فعندها واحد التعبير، قالك ودي لا ريزيستونس عطانا واحد لا لوا، قالك ودي راه عندنا هاد يعني لا طونسيون، هذيك لا طونسيون الكتريك، مثلا الا بغينا لا طونسيون الكتريك او بورن ديال سميتو ديال هاد لا ريزيستونس، فهي غادي نمثلوها بحال هاد الشكل يو ار، غادي نسميوها يو ار. دونك لا ريزيستونس، لا طونسيون او بورن ديال لا ريزيستونس ار شنا هي؟ سي في المنحى الاصطلاحي في التمثيل ديالها، مادام انها ريسبتور، اول حاجه فهي غادي ندير لو سونس ديالها يكون لو سونس كونترير ديال لو كورون. تابع لو كورون جاي داخل من هنا. داكوغ، دونك لا طونسيون غادي نمثلها في العكس ديالو. داكوغ، دونك هذا التمثيل. تيبقى لينا دابا لا فالور ديالها، باش نحسبوا لا فالور ديالها. لا فالور ديال هاد يو ار فهي شنو كتساوي ليا؟ هي كتساوي ليا واحد العدد غادي نسميوه ار. داكوغ، اللي هي داكشي علاش كنمثلو لا ريزيستونس كنمثلوها ب ار. دونك القيمه ديال هذيك ار فوا لو كورون. داكوغ، دونك هي القيمه ديال ار فوا لو كورون. داكوغ، كيفاش درنا توصلنا لهاد العلاقه هذه؟ كيفاش وصلنا ليها، ولا كيفاش لقينا هاد العلاقه ديال يو ار كتساوي ليا ار فوا اي؟ دونك هاد العلاقه غادي تكتبوها وغادي تسميوها لا لوا دوم. دونك سي لا لوا دوم. داكوغ، دونك لا لوا ديال اوم. هاد لا لوا ديال اوم كيفاش درنا وصلنا ليها اون فيت؟ دونك شنو درنا؟ شدينا نفس هاد يعني نفس هاد التجربه هادي، ولا هاد الشكل هذا اللي قدامي، غير شنو درت فيه؟ دونك غادي نزيد فيه جوج حوايج. دونك غادي نحاول نزيدهم. دونك الحاجه الاولى راه ديجا زدناها، اللي هي الامبيرمتر، باش غادي نبداو نحسبوا لو كورون الكتريك. غادي نزيدو واحد الحاجه سكون ابل لو فولتمتر. دونك لو فولتمتر كنركبو دائما اون باراليل كما درت ليه في الشكل. داكوغ، دونك لو فولتمتر غادي نزيدو هاد لو فولتمتر، وغادي نبقاو نديرو واحد القضيه، غادي نشدو هاد لي جينيراتور، غادي نبقاو كل مره نبدل لا طونسيون ديالو. داكوغ، دونك فلا طونسيون ديال الجينيراتور غادي نعطي لو جينيراتور، غادي نعطيه دونك غادي نبقى نبدل لا طونسيون، وفي نفس الوقيته نشوف التيار شحال غادي يبدا يخرج ليا. داكوغ، دونك شنو دارو نورمالمون؟ شنو درنا؟ سي خدينا هنايا كناخدو لا طونسيون، خدينا واحد الجدول بحال هكا. دونك هاد الجدول شنو كاين فيه؟ خدينا فيه يعني غادي نبقاو نعبرو التيار بواسطه اش، بواسطه لومبيرمتر، وغادي نبداو نعبرو لا طونسيون ديك يو ار بدلاله شنو؟ بدلاله يعني بدلاله فوالا نبقى نحسب يو ار، نبقى نحسبها ب 1 فولت متر. داكوغ، دونك خدينا مثلا، مشينا حسبنا في لو كورون، دونك درنا واحد لا طونسيون معينه، عطينا داك الجي، عطينا واحد هاد الجينيراتور ديالي، عطينا واحد لا طونسيون معينه، عطينا مثلا اون طونسيون ديال مثلا 3 فولت. داكوغ،
دونك عطينا 3 فولت مشينا عبرنا شنو هو التيار اللي داز ليا في هذيك لا ريزيستونس اللي خلات، ولا التيار اللي خلاتو يدوز ليا لا ريزيستونس سي خلات ليا مثلا واحد امبير. داكوغ. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نبدلو لو جينيراتور بان جينيراتور اللي يعطيني طونسيون كبيره مثلا تكون كتساوي ليا 6. داكوغ. دونك في هاد 6 شفنا في الامبير متر لقينا ان لو كورون الكتريك غادي كيساوي ليا 2. داكوغ. عاوتاني عبرنا بدلنا ان اوتر جينيراتور باش تعطيني 9 ديال الفولت. فهاديك 9 ديال الفولت لقينا واحد الكورون الكتريك اللي كيساوي ليا 3 امبير. داكوغ. دونك انا عطيت غير دي شيفر بحال هكا وسلام. ابخي غادي نمشيو نرسمو هاد لا فونكسيون هادي. داكوغ. غادي نرسمو هاد لا فونكسيون هادي. غادي نلقاو شنو غادي نلقاو ان هاد يعني غادي نمثلو هادوك النقط. غادي نمثل النقطه الاولى. دونك لو بروميي بوين غادي نمثلوه هنايا اللي هو 1 مع 3. سيبوزون 3 هي هادي. دونك هذا لو بروميي بوين. دونك 2 سي مع 6 مع لو دوبل. دونك هنايا غادي تجيني هنايا 2. هذا هو لو دوزيام بوين. و لو تروازيام بوين غادي تجيني هنايا 3 تجيني 6 في 9 في لا طونسيون. دونك هنايا درت لا طونسيون، هنا درت لو كورون، غادي تجيني مع 3. داكوغ. اي اون تراسي هاد يعني هادوك لي بوين جمعناهم، درنا واحد يعني رسمنا المستقيم اللي كيدوز منهم. لقينا ان واحد المستقيم اللي تيمر من اصل المعلم. داكوغ. داكشي علاش قلنا هادي راه سي اون فونكسيون اللي هي اون فونكسيون اللي هي لينيير كدوز ليا من اصل المعلم وكتبناها. دونك قلنا على الشكل ان غادي يكون عندها واحد المعامل موجه مضروب في اي. وبيان سور قبيلات راه نفس الشيء اللي عطيتكم قبيلات. هذا المعامل الموجه اللي مشيتو حسبتو لقيتوه كيساوي 3. داكوغ. مشيتو حسبتو لقيتو كيساوي ليا 3 هذاك المعامل الموجه ديالي. داكوغ. دونك هذاك المعامل الموجه كيفاش درتو حسبتو؟ مشيتو خديتو مثلا في واحد النقطه، خديتو 2 النقط، خديتو واحد يو واحد ناقص يو 2 هكا كنتو كتحسبوا المعامل الموجه. المهم هو عطاتني واحد دلتا يو على واحد لا فارياسيون ديال لو كورون على دلتا اي. داكوغ. دونك لقيناها راه هي واحد لا طونسيون على واحد الكورون الكتريك. داكوغ. سي اون طونسيون على واحد الكورون الكتريك. وهاد لا طونسيون على لو كورون الكتريك مشينا حنايا سميناها اون ريزيستونس. دونك هذيك سميناها اون ريزيستونس ورمزنا ليها ب ار. دونك هذاك المعامل الموجه شنو كيعطيني؟ اون فيت هو القيمه ديال لا ريزيستونس. داكوغ. هو القيمه ديال لا ريزيستونس وسميناه شنو كما قلنا. دونك سميناها لا ريزيستونس. والوحده ديالها ديال هاد لا ريزيستونس. دونك شنو غادي تكون الوحده ديالها الشباب؟ الأوم. ايوا على حساب شنو عندي انا؟ عندي دلتا يو على يو على اي. يو باش كنديرو يو؟ دونك يو. دونك ار قلنا لقيناها هي دلتا يو على دلتا اي. لو يو ديالي باش تكون لا طونسيون كتكون عندي بالفولت، و لو اي تيكون عندي بالامبير. داكوغ. دونك الوحده ديال لا ريزيستونس هي لو فولت على الامبير. وهاد لو فولت على الامبير باش ما نبقاش باش ما يتخلط ليناش مع شي حوايج اخرين. دونك مازال ما غاديش تشوفهم دابا ولكن من بعد غير باش ما يبقاوش يتخلطوا لنا الحوايج. هاد الفولت على الامبير سميناه الاوم ورمزنا ليه بواحد اوميغا. داكوغ. ورمزنا ليه بهاد اوميغا هادي وتنقراوها كنسميوها الاوم. داكوغ. ام. داكوغ. دونك او اش ام هي الاوم. واش حتى لهنا الشباب واش غاديين مزيان؟ واش حنا غاديين مزيان؟ اولا اللي ما فهمش شي حاجه بغى يسول عليها لحد الان في هاد البلايصات. حنا وصلنا دابا عرفنا شنو هي لا ريزيستونس. لا ريزيستونس قلنا الوحده ديالها هي الفولت على الامبير، ولا هي واحد لا فارياسيون ديال لا طونسيون على لا فارياسيون ديال لو كورون الكتريك. داكوغ. دونك لا لوا دوم سي ار فوا اي. دونك
الا شدينا لو كورون شنو كيساوي ليا لو كورون تيساوي ليا سي يو فوا يو على ار داكوغ. وهاد الكتابه هادي علاش كتبناها ولا علاش درناها سي جوست بور مونسيوني واحد يعني واحد المقدار فيزيائي واحد لا غروندور فيزيك اللي هي واحد على ار داكوغ. دونك اي كتساوي او على ار دونك سيتادير يعني اي كتساوي ليا واحد على ار فوا يو. هاد واحد على ار هي واحد المقدار فيزيائي واحد لا غروندور فيزيك اللي كنحتاجوه بزاف حتى هو كنستعملوه بزاف. بون هاد العام هذا فغادي غير نهضروا عليه شويه مي العام اللي ماجي غادي تحتاجوه سورتو في الشيمي غادي تخدموا به بزاف داكوغ. دونك هاد واحد على ار فهي كنرمزوا ليها بالجي كنرجعوها كنرمزوا ليها بالجي وتنسميوها لا كوندكتونس داكوغ. دونك جي شنو هي سي كنسميوها لا كوندكتونس الموصليه ولا قدره واحد الجسم على انه يوصل لو كورون الكتريك. دونك قلنا جي غادي نسميوها لا كوندكتونس دونك هي القدره ديال واحد الجسم على انه يوصل ليا لو كورون الكتريك داكوغ. وهاد الجي دونك لونيتي ديالها ولا الوحده ديالها باش كنحسبوها سي تنحسبوها بلو سيمنس داكوغ. دونك كنحسبوها بالسيمنس داكوغ شباب. دونك عقلوا عليها الجي سي هي لو سيمنس سي لا كوندكتونس وغادي نحتاجوها كما قلت لكم العام اللي ماجي ان شاء الله في الشيمي. دونك هاد العام داكوغ. فين كنا هنايا كنا هضرنا على ار قلنا واحد على ار هي الجي داكوغ. دونك ار شنو هي الوحده ديالها ار هي الوحده ديالها هي اوم سيتادير واحد على اوم. هاد واحد على الاوم ولا نقدروا نرمزوا لها بحال هكا هي الاوم موان زان. دونك هاد الاوم موان زان بلاص ما اننا نبداو نكتبوا في الفيزيك اوم موان زان غادي نمشيو نشدوها ونكتبوا نسميوها سيمنس. دونك سيمنس شنو هي سي هو الاوم موان زان داكوغ. دونك سي هو لو اوم موان زان داكوغ. دونك كنسميوها لا كوندكتونس وكما قلنا هادي كان غادي نحتاجوها من بعد. دونك هاد لا كوندكتونس هادي اللي هضرنا عليها ولا هاد لا ريزيستونس غادي نزيدو نتعمقوا شويه في لا ريزيستونس. شوفوا هنايا دابا لا ريزيستونس غادي نزيدو نتعمقوا فيها شويه سيتادير غادي نزيدو نتعمقوا فيها شويه غادي نمشيو نشدو واحد السلك داكوغ. دونك الخيوط السلوكه اللي تيدوز فيهم لو كورون اللي كيدوزو ليا الضوء اللي تندوزو فيهم الضوء حتى السلك يعني حتى واحد الطريف ديال الخيط راه نورمالمون عنده اون ريزيستونس عنده واحد لا ريزيستونس حتى هو داكوغ. دونك علاش حيت كنشوفوا السلوكه اللي تيكون دايز فيهم الضوء كاينين دي فيل الا كانوا دي فيل باينين دي فوا الا قستي هذاك لو فيل يعني بيان سور ما غاديش تقيس الخيط يكون معرض تقيسو بهذيك سميتو بالجلده ديالو بهذاك لي زولون ديالو الا قستيه تيكون شي شويه سخون داكوغ. اولا مثلا داكشي علاش كيسخن ليا مثلا الخيط ديال البيسي الا قستي الخيط ديال البيسي نورمالمون تلقاه سخون شويه على درجه الحراره اللي كتكون دايره في هذيك البلاصه فين عندك البيسي. دونك علاش اون فيت حيت كل خيط كتكون عنده اون ريزيستونس الكتريك داكوغ. هاد لا ريزيستونس الكتريك ديالو كيفاش كنديرو نحسبوها. دونك لا ريزيستونس الكتريك ديال ان فيل كيفاش كنديرو نحسبوها. عندي واحد لا ريلاسيون تقول لي ار كتساوي ليا رو داكوغ ولا ميو ولا سميو اللي بغيتو فوا ال سور اس داكوغ. شنو كنعنيو بهاد تشوفوا كل بارامتر بعدا شنو كيعني ليا. كاينه هاد رو سي تنسميوها لا ريزيستيفيتي ولا المقاوميه ريزيستيفيتي. شنو كنقصدو بلا ريزيستيفيتي. لا ريزيستيفيتي سي بيان سور تكون يعني بالاوم حتى هي بالاوم ولا بالميلي اوم المهم يعني الوحده ديالها هو الاوم. هاد لا ريزيستيفيتي شنو هي سي كل يعني هذه كتعلق بلا ماتيير كل ماتيير عندها اون ريزيستيفيتي ديالها. دونك الا لاحظتوا ان السلوكه ديال الضوء اللي كنستعملو حنايا فدايما كنستعملو السلوكه ديال الضوء ديال النحاس داكوغ. دايما كنستعملو السلوكه ديال الضوء ديال النحاس. علاش حيت هاد السلوكه ديال الضوء ديال النحاس لا ريزيستيفيتي ديالهم كتكون طالعه داكوغ كتكون طالعه. شنو معنى ديال انهم طالعه يعني انهم كيقدروا يدوزوا ليا لو كورون الكتريك داكوغ. دونك لو كورون الكتريك كيقدروا يدوزوا ليا
سي با ماشي قضيه كيقدروا يدوزوا ليا لو كورون الكتريك. اون فيت هي المعنى ديالها هي انهم كيدوزوا ليا الكورون الكتريك، ولكن واش كاين عندنا دي ماتيغ اللي نقدروا نستعملوهم ويدوزوا ليا لو كورون الكتريك يعني وما تكونش فيهم لا ريزيستونس، سيتادير هادوك السلوك تكون لا ريزيستيفيتي ديالهم صغيره بزاف. علاش؟ كل ما كانت لا ريزيستيفيتي ديال واحد الخيط صغيره بزاف كل ما ما كنخسروش الانرجي بزاف، يعني ما كياكل ليناش الضوء. هذيك لا ريزيستونس نورمالمون راه في الدرس في سيزيام غادي نشوفوا ان كاينين سكون ابل لي زينيرجي ولا لي بويسونس. دونك لي زينيرجي، واحد الانرجي مثلا حنا الناس كيخصنا واحد السونطرال باش يصاوبوا لينا الضوء مثلا، هما صاوبوا لينا الضوء، هذاك الضوء باش يصيفطوه ليا خصهم يصيفطوه ليا في واحد الخيوطه. هذاك الضوء فاش كنصيفطوه في الخيوطه سي نورمال هذاك الضوء هو تيقلل. علاش؟ حيت الخيوطه تتكون عندهم اون ريزيستيفيتي كيلكونك. داكور. دونك حنا شنو تنقلبوا؟ حنا نورمالمون خصنا نقلبوا على واحد لا ماتيير اللي تكون الريزيستيفيتي ديالها ناقصه بزاف، ما يكونش كيبلوكي ليا، يعني يخلي التيار يدوز بسرعه حتى يوصل عند هذاك السيد مولا، وداك مولا الا كان باغي ينقص من التيار غادي يزيد ريزيستونس عنده وينقص التيار. داكور، يعني باش ما تضيعناش واحد الانرجي في الطريق. دونك باش ما تضيعناش هاد الانرجي، دونك خصنا نقلبوا على دي ماتيريو اللي الريزيستيفيتي ديالهم تكون صغيره. كاينين دي ماتيريو اللي الريزيستيفيتي ديالهم صغيره على النحاس. دونك سي اون النحاس لا ريزيستيفيتي ديالو سي 1.7 في 10 أس ناقص 8. دونك هادي ديال الكويفر. كاينين دوطخ ماتيريو مثلا بحال الفضه عندها 1.6، يعني لا ريزيستيفيتي ديالها 1.6 في 10 أس ناقص 8. لا ريزيستيفيتي ديالها راه صغيره على النحاس. داكوغ، ومزيان الا كانت صغيره على النحاس. دونك شنو؟ دونك الا كانت صغيره على النحاس من الاحسن اننا اوليو اننا نديرو الخيوطه ديال الضوء نديروهم من النحاس، من الاحسن اننا نديروهم من الفضه. ولكن المشكل شنو هو؟ المشكل اننا يعني ما غاديش نكونسوميو وياه الانرجي بزاف، ولكن الفضه عاوتاني الثمن ديالها غالي، اون لو بو با ليتيليزي. داكوغ. كاين مثلا الذهب حتى هو لا ريزيستيفيتي ديالو ناقصه بزاف على الفضه. دونك الذهب هو احسن موصل كهربائي. علاش؟ حيت الريزيستيفيتي ديالو ناقصه بزاف. ولكن واش نقدروا ندوزو يعني الخيوطه في الدار الخيوطه ديال الضوء نديروهم من الذهب؟ بيان سور لا. يعني الا بغيتي دير الخيوطه ديال الضوء في الدار من الذهب راه خصك تكون ماشي خصك تكون لاباس عليك، خصك اون فورتون، خصك واحد يعني واحد الثروه تكون طائله، يكون عندك داك البيار ديال البترول وكتبيع وتصاوب، يعني عندك الفلوس بزاف. داكوغ، مي سي با فوزابل، ما كنديروش الذهب. علاش؟ هو موصل مزيان ولكن غالي، الي ترو شير. لقينا ان الماتيير ولا الماتيريو اللي الثمن ديالو مناسب مع يعني مع لا ريزيستيفيتي ديالو، يعني غادي نخسروا، يعني داكشي اللي كنخسروا ديال الانرجي مقارنه مع الثمن باش كنشريو النحاس تنقولوا صافا مزيان ماشي مشكل. لقينا دونك النحاس هو اللي داكشي علاش الاغلبيه فكنستعملوا النحاس كموصل كهربائي. داكوغ، ما كنستعملوش شي حاجه اخرى، شي ماتيير اخرى. داكوغ شباب. دونك وصلنا قلنا شنو ان ار ديال واحد الفيل كونديكتور شنو كتساوي ليا؟ سي اون ال سور اس. داكوغ. دونك قلنا الا عندي واحد لو فيل كونديكتور، دونك قلنا لا ريزيستونس ديالو بغينا نحسبو لا ريزيستونس ديالو، واحد لا بارتي مثلا بغينا نحسبو لا ريزيستونس ديالها. شنو كنديرو باش نحسبو لا ريزيستونس؟ سي كنطبقو هاد العلاقه هادي. دونك هاد لو فيل سوبوزون ان عنده واحد لا لونغور ديالو هي ال، دونك الطول ديالو هو ال مثلا. الطول ديالو نقولو عندنا مثلا بغينا نحسبو لا ريزيستونس ديال واحد الخيط دايز فيه الضوء والطول ديالو مثلا 2 متر، سي كنسميوها لا سيكسيون اس. نقولو مثلا عنده في لا سيكسيون عنده واحد جو سي با واحد 4 ملم مثلا. داكوغ، 4 ملم. تري بيان. دونك الا بغينا نحسبو لا ريزيستيفيتي، دونك سوا وهاد الخيط هذا سوا يعني يكون فابريكي مناش، يكون واحد الخيط ديال الكويفر. داكوغ، حيت خصني نعرف هاد الخيط هذا شنو هي لا ريزيستونس ديالو. داكوغ، اولا شنو هي لا ماتيير باش نصنعو. دونك ار لا ريزيستونس ديال هاد المترو ديال هاد 2 مترو ديال الخيط شحال هي؟ هي لا ريزيستيفيتي ديال الكويفر. داكوغ، فوا لو ال طول ديالو قلنا سي 2 متر
sur la section قلنا شحال لا سيكسيون فيها 4 ديال المليمتر. بيان سور المليمتر خصني نحولها للمتر، دونك المليمتر غادي نحولوها للمتر. بون المليمتر فوالا هنايا سي المليمتر كاري ماشي المليمتر، حيت لا سيكسيون سيتادير المساحه، لا سيكسيون كنقصد بها المساحه ديال هاد لا بارتي هادي، داكوغ. والمساحه ديال هاد لا بارتي هي الشعاع ديالو فوا الشعاع، فوالا دونك سي بي فوا ار او كاري، بي فوا ار او كاري. هادي الا كانوا عطاونا الشعاع في شي تمرين، داكوغ. سينو الا عطاوني لا سيكسيون مباشره انا غادي نمشي نحسب مباشره. دونك مليمتر كاري بغينا نرجعوها، دونك فاش كنضربو سي كنضربو في 10 أس ناقص 3، وحيت او كاري غادي نديرو كلش أس 2، دونك 10 أس ناقص 6، داكوغ. وغادي نمشي ندير لي كالكول ديالي. ساد ديك 4 شنو هي الوحده ديالها السنتيمتر ولا المتر؟ لا المليمتر او كاري. صافي. مليمتر او كاري هي المساحه ديال داك الخيط، حيت الخيط نورمالمون تيكون رقيق بزاف، يعني المساحه ديالو غادي تكون صغيره بزاف، داكشي علاش درناها صغيره بحال هكا بالمليمتر كاري، داكوغ. دونك غادي تحاولوا شنو غادي تحاولوا ديروا دابا؟ شوف غادي تحاولوا تحسبوا ليا هاد لا ريزيستونس ديال هاد لو مورسو د الخيط، تحسبوا ليا لا ريزيستونس ديال هاد لو مورسو د الخيط الا استعملنا هاد الخيط من الكويفر وإلا استعملناه من لارجون من الفضة، داكوغ. ساشون كو غادي نعطيكم لا ريزيستيفيتي ديال الكويفر راه قلنا هي 1.7 في 10 أس ناقص 8، وديال لارجون قلنا هي 1.6، يعني راه صغيره عليه، يعني نورمالمون راه مزيان عليه، ناقصه لا ريزيستيفيتي راه مزيانه في 10 أس ناقص 8 حتى هي، داكوغ. دونك 10 أس ناقص 8 حتى هي. دونك حاولوا حسبوا لينا لا ريزيستونس ديال الخيط من الكويفر ولا ريزيستونس ديال الخيط من سميتو يعني من لارجون من الفضه. دونك غادي تعوضوا ديك غو لا ريزيستيفيتي تعوضوها في الاول بالنحاس اللي هي 1.7 في 10 أس ناقص 8، وفي الثاني غادي تعوضوها بالارجون ب 1.6 في 10 أس ناقص 8. شنو غادي يعطيكم لا ريزيستونس ديالو كوميم، يعني فاش غادي نوليو نبقاو نهضروا في دي لونغور اللي هما طوال بزاف، دي لونغور اللي يكونوا كبارين بزاف، غادي تولي ديك لا ريزيستونس غتولي تبدا يبان ليا الفرق، داكوغ. دونك فوالا حتى الكتاب الا شديتو غادي تلقاو دوطخ ماتيريو ولا دوطخ ماتيير اللي عطيكم لا ريزيستيفيتي ديالهم، داكوغ. اللي عطيكم لا ريزيستيفيتي ديال كل ماتيير شحال فيها، داكوغ. دونك خصني نعرف الا عطيتكم واحد لو فيل خصكم تعرفوا تحسبوا ليا، يعني عقلوا على هاد لا ريلاسيون، تعرفوا تحسبوا ليا لا ريزيستونس ديال واحد لا لونغور ديال واحد لو فيل، داكوغ. دونك غادي نحاولوا دابا ندوزو لاسوسياسيون ديال لي ريزيستونس، داكوغ. دونك لاسوسياسيون ديال لي ريزيستونس يعني كيفاش كنديروا نجمعوا لا ريزيستونس في واحد يعني في واحد الداره كهربائيه، في واحد لو سيركوي الكتريك. دونك هنايا في لا ريزيستونس الكتريك عندي جوج ديال الحوايج. دونك هاد الحوايج اللي مهمين بزاف ولا اللي خصني نفرق ما بيناتهم، كاينه عندي لاسوسياسيون كنسميوها اون سيري، داكوغ، وكاينه لاسوسياسيون كتسمى اون باراليل، داكوغ. فاش كيعطيني واحد لو سيركوي الكتريك كيخصني انا او ماكسيموم تيخصني داك لو سيركوي الكتريك نحاول دوك لي ريزيستونس ما نخليش لي ريزيستونس فيه بزاف باش الكالكول ما يتخربق لياش، كنحاول نجمع هادوك لي ريزيستونس. المعنى ديال لاسوسياسيون هو كيفاش نديرو نجمعو هاد لي ريزيستونس. غادي ناخدو ان بوتي سيركوي، غادي نحاول نريبريزونطي لي طونسيون ديالي، ها هي لا طونسيون ديال الجينيراتور او جي، داكوغ. ها لو كورون غادي ليا من هنايا، دونك لا ريزيستونس R1 غادي نسميه هنايا U1، وهادي لا ريزيستونس R2 غادي نسميه هنايا U2، داكوغ. وغادي نحاول نكتب لا لوا سكون نابيل لا لوا دي مايل، داكوغ. لا لوا دي مايل، شنو هي لا لوا دي مايل؟ لا مايل هي واحد لو سيركوي ولا واحد الطرف من لو سيركوي اللي تيكون فيرمي. دونك هاد لو سيركوي هذا الا لاحظنا هنايا، هاد لو سيركوي راه إلي فيرمي. لا ماي هي واحد الدوره ولا واحد الحلقه، داكوغ. دونك هي واحد الحلقه من لو سيركوي، حيت يقدر يكون عندي ان سيركوي اللي هو كبير يكونوا فيه بزاف ديال لي مايل، هنا عندي ان سيركوي سامبل فيه غير مايل وحده، داكوغ.
دونك لا لوا ديما شنو كيقول لي؟ كيقول لي لا سوم ديال لي طونسيون، الا جمعنا دوك لي طونسيون الكتريك بواحد الترتيب معين غنلقاوها تيساوي ليا زيرو. داكوغ، والترتيب المعين اللي كنديرو هو كنديرو واحد لو سونس، بحال مثلا غنتبع هاد لو سونس ونبقى نجمع لي طونسيون اللي غاديه مع لو سونس كيكون عندها سيني بلس، اللي عكس لو سونس غادي نديرو لها ان سيني موان. دونك الاولى شنو غادي تعطيني؟ دونك سي يو جي، حيت غاديه في الجهه ديال لو سونس اللي درنا اللي اختارينا، دونك يو جي غنخليها بلس بوزيتيف. غنمشيو ل يو 1. يو 1 تنلاحظ ان يو 1 الاتجاه ديال هاد يو 1 فهو العكس ديال لو سونس، دونك موان يو 1 موان يو 2 حتى يو 2 غاديه في العكس كتساوي ليا زيرو. داكوغ، سيتادير ان يو جي شحال كتساوي لينا؟ سي كتساوي لينا يو 1 بلس يو 2. داكوغ، دونك هذه هي لا لوا دي سكون ابل، حنا مازالين خدامين بلا لوا دي ماين. داكوغ، غادي نزيدو نديفلوبيو شي شويه، في هاد سيتادير في هاد الكالكول ديالنا غادي نحاولو نطبقو لا لوا ديال اوم. اول لوا شفناها في هاد الدرس هذا هي كتسمى لا لوا ديال اوم. شنو كنعرفو ان لا طونسيون او بورن ديال واحد لا ريزيستونس راه تتساوي ليا ار مضروبه في اي. دونك هذه هي اول لوا شفناها في هاد الدرس اللي هي كتسمى لا لوا ديال اوم. داكوغ، دونك يو 1 هاد لا طونسيون يو 1 سي لا طونسيون او بورن ديال لا ريزيستونس ار 1. داكوغ، و لا طونسيون يو 2 سي لا طونسيون او بورن ديال ار 2. دونك يو 1 شحال كتساوي ليا؟ يو 1 ممكن نكتبها على هاد الشكل، هي ار 1 فوا اي. داكوغ، اي يو 2 هي ار 2 فوا اي. داكوغ، وغادي نحاول نعاود نكتب هاد لا ريلاسيون اللي لقينا هنايا، نحاولو نكتبوها هنايا. دونك يو جي لا ريلاسيون شحال غادي تولي ليا؟ يو جي شنو كتساوي؟ يو 1 قلنا هي ار 1 فوا اي بلس يو 2 اللي هي ار 2 فوا اي. داكوغ، دونك حيت هاد لي دو ريزيستونس ils sont en série، عندي لو كورون اللي تيدوز في لا ريزيستونس الاولى هو نفس لو كورون اللي تيدوز في لا ريزيستونس الثانيه، هو نفس لو كورون اللي تيدوز في لو سيركوي كامل، يعني نفس القيمه ديالو. سيتادير شنو؟ سيتادير نقدر نعمل بهذيك اي. داكوغ، دونك الا عملنا باي شحال غيبقى ليا هنايا؟ الا عملت باي غادي تبقى ليا ار 1، وإلا عملت هنايا باي غادي تبقى ليا ار 2. داكوغ، او دونك شنو ولا ليا ان يو جي شنو كتساوي؟ كتساوي لا سوم دي ريزيستونس فوا لو كورون الكتريك. داكوغ، دونك هذا هو المعنى ديال لاسوسياسيون. شوف مناش انطلقنا من ان كل طونسيون بوحدها، يعني كل وحده طبقنا عليها اللوا ديال اوم بوحدها، ومشينا كنديرو لي كالكول ديالنا حتى شنو وقع لهادوك لي ريزيستونس حتى تجمعوا كاملين. شنو كنعنيو بهذا الشيء؟ كنعنيو بهذا الشيء ان هاد لا طونسيون الكبيره هنايا، هاد لا طونسيون الكبيره الا سميناها هي كتساوي ليا في نفس الوقت كتساوي ليا يو جي. دونك هاد لا طونسيون او بورن ديال جوج ديال لي ريزيستونس اون سيري شنو ساوات ليا؟ ساوات ليا لا سوم ديال لي ريزيستونس فوا اي. دونك لاسوسياسيون ولا كيفاش كنجمعوا لي ريزيستونس الكتريك، لي ريزيستونس اوميك ولا لي كوندكتور اوميك فاش كيكونوا اون سيري. دونك فاش كيكونوا اون سيري لا ريزيستونس كنسميوها لا ريزيستونس ايكيفالونت ديال هاد لو سيركوي. يعني بغينا حنايا هاد الخط هذا ما نبقاش مرسومين ليا جوج ديال الريزيستونس، بغينا نرسمو غير ريزيستونس وحده، يعني القيمه ديالها شحال غتكون، بغينا غير نعوضوها باش نبسطو الشكل. دونك غادي نسميوها هي لا ريزيستونس ايكيفالونت. القيمه ديالها شنو هي؟ هي لا سوم ديال R1 بلس R2. داكوغ، دونك سي R1 بلس R2، بمعنى ان هاد الشكل دابا اللي رسمنا اللي عطيتكم في الاول ممكن اننا نبسطوه. دونك هاد الشكل هذا غادي نعاودوه بطريقه بسيطه. دونك او ليو ديال انه يكون عندي فوالا غادي ندير ها هو لو جينيراتور ديالي، او ليو دابا انني ندير جوج ديال لي ريزيستونس غادي نولي ندير غير ريزيستونس وحده اللي غادي نسميوها ار ايكيفالونت. داكوغ، والقيمه ديالها شحال هي؟ القيمه ديالها هي R1 بلس R2. داكوغ،
دونك هذه سي كتسمى l'assemblage ولا l'association en série. دونك غادي نعطيكم ان بوتيت يعني واحد البوتيت ابليكاسيون. دونك supposons ندير واحد لو فيل بحال هكا. je refais. دونك شي بارتي من واحد لو سيركوي إلكتريك، شي بارتي من واحد لو سيركوي إلكتريك فيها R1 R2 R3. هاد لا بارتي دونك خديت انا قطعت غير واحد البلايصه من واحد لو سيركوي الكتريك، وهداك لو سيركوي فيه 3 ديال لي ريزيستونس. داكور، هاد لي ريزيستونس كيفاش مركبين اون سيري، يعني كيدوز فيهم لو ميم كورون الكتريك اي. داكور، دونك هنا شنو غادي يعطيني هادي سي U1 وهادي U2 وهادي U3. دابا ما بغيتش انا غادي نقول لكم واحد الحاجه، غادي نقول لكم حسبوا ليا لا ريزيستونس équivalente ديال هاد لو سيركوي، sachant que مثلا R1 غادي نقول هي 0.5 اوم، R2 غادي نعطيها 0.25 اوم، و R3 غادي نديرها 0.3 مثلا اوم. داكوغ، 0.3 اوم. دونك إلا بغينا لا ريزيستونس équivalente، داكوغ، دونك لا ريزيستونس شنو عندي انا هنايا في الشكل؟ عندي les résistances sont associées en série. Donc ils sont associés en série هاد les résistances. Alors donc la résistance équivalente شنو هي؟ La résistance équivalente هي R1 plus R2 plus R3. إلا بغيتي دير لابليكاسيون هي 0.5 زائد 0.3، دونك هي 0.8 زائد 0.25 هي 1.05. دونك هي غتلقى تقريبا 1.05 اوم. هادي سي كنسميوها لا ريزيستونس équivalente ولا لا ريزيستونس globale. داكوغ، دونك غادي نحاول نقاد UAB هنايا، ها هي UAB. اشنو بغيت انا؟ بغيت هاد لو سيركوي هذا، بغيت ندير لاسوسياسيون اون باراليل باش تعطيني واحد لو سيركوي تكتب بحال هكا. هذه هي بي، يعني واحد السيركوي ايكيفالون، وتكون عندي هنا لا ريزيستونس ايكيفالونت، يعني باش نبسطو الرسم. داكوغ، باش نبسط الرسم. دونك باش نقدروا نبسطوا الرسم هنايا ولا باش نعطي لا ريزيستونس ايكيفالونت، غادي نحاول نمشي من هنايا ونوصل لهاد لو سيركوي، ندير بيان سور دي بوتي كالكول باش نوصلوا ليهم. داكوغ، دونك شنو كنعرفوا حنايا؟ UAB انطلاقا من هاد الشكل اللي بغينا نوصلوا ليه، شنو كتساوي لينا؟ سي كتساوي لينا U. داكوغ، سي كتساوي لينا U، باردون ماشي كتساوي لينا UAB، سي كتساوي لينا R équivalente اللي غادي نحسبو من بعد فوا I فوا لو كورون I. داكوغ، دونك خصني نوصل لهاد العلاقة ونعرف هاد R équivalent اكزاكتومون شنو تتساوي بدلالة لي دو ريزيستونس آخرين. داكوغ، بلي دو زوتر ريزيستونس. دونك بور سو فير عندي هاد UAB، شنو كتساوي ليا نورمالمون UAB؟ دونك UAB قلنا فاش هي كتساوي ليا R équivalente فوا I. داكوغ، دونك هاد UAB نقدروا نقسموها لجوج ديال لي ريزيستونس. الا بغينا نقولوا مثلا عندي UAB راه كتساوي في نفس الوقت، دونك لا طونسيون اللي كاينه ما بين هاد جوج نقاط راه هي نفسها لا طونسيون اللي كاينه ما بين هاد جوج نقاط، ياك؟ دونك سي هي U كتساوي ليا U1 اللي U1 شنو كتساوي ليا؟ كتساوي ليا R1 فوا I1. داكوغ، وفي نفس الوقيته UAB شنو كتساوي لينا؟ تتساوي لينا U2، راه كتساوي لنا سي لا طونسيون ما بين هاد لي دو بوين، حتى هي راه نفسها لا طونسيون ما بين هاد لي دو بوين. شنو اللي كيختلف؟ لو كورون هو اللي كيتقسم. داكوغ، عندي واحد لو نو تما، لو كورون هو اللي كيتقسم ليا. داكوغ،
دونك فهي كتساوي ليا U2 اللي كتساوي ليا R2 fois I2. Et on sait على حسب la loi des nœuds على حسب la loi des nœuds اشنو كنعرفو selon la loi des nœuds شنو كتعطيني ان I كتساوي I1 plus I2. هذه هي la loi des nœuds. داكشي اللي داخل ليا هاد الكورون هنايا هو اللي كيتقسم ليا على هاد les deux branches. D'accord, donc I1 plus I2. Très bien, مزيان. دونك انطلاقا من هاد الثلاثه ديال العلاقات غادي تحاولوا تعطيوني UAB بدلاله I. دونك UAB بدلاله I. داكوغ من لا لوا دي نو اشنو عندنا اون I تتساوي ليا I1 plus I2. داكوغ حتى لهنا مزيان. اشنو عندنا اخر I1 شحال كتساوي انطلاقا من هاد العلاقه هادي غادي نلقاو ان I1 شنو كتساوي لنا سي UAB على R1. داكوغ اي U هادي غتعطيني I2. I2 شحال كتساوي ليا سي UAB sur R2. داكوغ دونك من لا لوا دي نو شنو غادي تولي ليا هاد العلاقه غتولي ليا I شنو كتساوي غتساوي ليا I1 اللي هي لقيناها UAB sur R1 بلس I2 اللي لقيناها هي UAB sur R2. داكوغ ونحاول دابا نعمل ب UAB حيت عندي UAB هنايا و UAB هنايا. دونك شنو غادي تعطيني هاد العلاقه UAB عامل لواحد على R1 بلس واحد على R2. داكوغ الشباب. دونك شنو وصلنا شنو لقينا ان UAB اولا لقينا ان I شنو تيساوي لقيناه تيساوي لينا UAB فوا واحد على R1 بلس واحد على R2. داكوغ دونك باش نلقاو ولا باش نرجعوا للعلاقه اللي عطينا قبيلات. دونك هاد العلاقه اللي هضرنا عليها دونك اللي هي هادي قلنا في الاخر شنو خصنا نلقاو UAB بدلاله لا ريزيستانس ايكيفالونت. داكوغ دونك حنا شنو لقينا يعني لقينا هاد لا ريلاسيون هادي ولا لقينا ان I تساوي ليها UAB فوا واحد على R1 بلس واحد على R2 وغادي نزيدو نديفلوبيو شي شويه. دونك واحد على لقينا ان لو I شحال كيساوي قلنا كيساوي ليا UAB. فوالا دونك بغينا UAB شحال كتساوي ليا سي كتساوي ليا UAB كتساوي ليا I فوا دونك يعني بغينا UAB دابا بدلاله I ماشي I بدلاله UAB. دونك UAB شنو غادي تساوي ليا سي I مقسومه على هاد يعني فوا واحد يعني غادي نقسمها على واحد على R1 بلس واحد على R2. سي الا زدتو ديفلوبيتيو شويه ليكسبرسيون ديالكم غادي تلقاو غادي نخليكم تبينوها توصلوا لهادي. غادي نخليكم توصلوا ان UAB ها شنو كتساوي et surtout هاد لا بارتي هادي. داكوغ دونك غادي توصلوا ان UAB كتساوي لنا يعني هاد لا بارتي اللي قلنا هنايا. داكوغ et donc شنو هي لا ريزيستانس ايكيفالونت لا ريزيستانس ايكيفالونت فاش تيكون عندي واحد التركيب اون باراليل. دونك عندي جوج ديال عقلتو منين انطلقنا ان عندي جوج ديال لي ريزيستانس اون باراليل.